السلام عليكم متتبعي الاعزاء ديالنا، مرحبا بكم في فيديو جديد. واللي اول مرة كيشاهد هذه القناة ما ينساش يشترك ويفعل زر الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد، و les commentaires ديالكم الخوت و les likes ما تنساوهمش، راه كيدعمونا بزاف. ومرحبا بالجميع. نبداو على بركة الله. عندنا هاد الشقة اللي ما شاء الله كيف كتلاحظوا معنا، شقه جميلة. اللي مهتم الخوت يتواصل معنا على الرقم الظاهر على الشاشة. بالنسبة للموقع ديال هاد الشقة فهو الدار البيضاء نجمة سيدي مومن. اذا اللي مهتم يتواصل معنا. بالنسبة للناس اللي كيدعمونا كنشكروكم بزاف، راه كنقراو les commentaires ديالكم زوينين، الله يخليكم لينا يا ربي. واللي اول مرة كيشاهد هاد القناة يدير اشتراك الخوت ويفعل زر الجرس وب les likes باش تدعمونا. اذا قلنا هاد الشقة كاينه في ال troisième étage، فيها قلنا جوج ديال البيوت، صالون، كوزينه وحمام. بالنسبة للموقع فهو نجمه سيدي مومن بالدار البيضاء. اذا كنتمنى يعجبكم la vidéo، خليكم تشوفوا جميع التفاصيل ديال هاد الشقة. بالنسبة للثمن فهو 34 مليون قابله للتفاوض. اللي مهتم يتواصل معنا على الرقم الظاهر على الشاشة. كيف كتلاحظوا في la vidéo كنحاولوا نصوروا لكم جميع التفاصيل. الناس اللي عندهم شي شقه وباغيين يبيعوها يتواصلوا معنا، مرحبا بالجميع. هذه راه طواليط اعزكم الله، حمام. كنشكر الناس اللي كيتواصلوا معنا من جميع انحاء العالم. اذا الدخلة ديال الدار الخوت راه هي هذه، فيها باب ديال الحديد وعاد باب ديال العود. كيف كتلاحظوا معنا جميع التفاصيل في la vidéo. وتن هنايا نخليوكم تستمتعوا وما تنساوش les likes الخوت. بالنسبة للناس اللي ما كنجاوبوش في appel غير يسمحوا لينا، يخليو لينا message في الواتساب، راه غنجاوبوكم في اقرب وقت.